كل واحد فينا كيختار واحد الطريق، ولكن الطريق اللي اختاريت انا عمرني ما ظنيت غادا تكون بحال هكا. بديت بوالو ومن والو بديت، حيت اختاريت داكشي اللي انا بغيت. الطريق كانت طويلة، لقيت مع الزوينة والخايبه. الخايبة كان خاصني نتعلم شحال من حاجة، والزوينه هي مني تعلمتها. كان خاصني نجتهد ونبدع باش نرفع موهبتي ونضوي بحال شي شمس. الحاجة الثانية هي الاستمرارية، بحال شي عين ديال الماء، باش نزيد نتحاك ونسقى الموهبة ديالي. من بعد هاد المدة كلها كنظن بلي راني واجد باش نبدا، حيت يلا.